الصبر وللناس حشيش ضيعت قدامك. غير تمشي ما تعرفيش الصار على جالك. حسبة كل الناس حشيش ضيعت قدامك. غير تمشي ما تعرفيش الصار على جالك. في طواحك ورات الناس عيبها، كل واحد يقول انا نجيبها، كل واحد حالف يمين لحية. يا خويا في الدين رايحة وين، رايحة وين يا الشمس الذهبية، رايحة وين، رايحة وين بزينك يا الماشية، رايحة وين، رايحة وين بزينك يا الماشية. جابلك ربي كل الناس سايبة، غلطة في حسابك ما كيش جايبة، شي خبر الدنيا والدين. رايحة وين، رايحة وين يا الشمس الذهبية. ماشية في الدنيا ما جايبة خبر اش نكونو، كان عباد الله احنا وحيوان في جملة. ماشية في الدنيا ما جايبة خبر اش نكونو، كان عباد الله احنا وحيوان في جملة. عندنا قلب احنا تاني كي نحبو ونصونو، كل واحد فينا عندو غرام عن طرف العجلة. كان الواد من دون سبيل حين نمشي بالعجلة، حاسة ما عندكش مثيل ياك راكي في غفلة. رايحة وين، رايحة وين بزينك يا الماشية، رايحة وين، رايحة وين بزينك يا الماشية. جابلك ربي كل الناس سايبة، غلطة في حسابك ما كيش جايبة، شي خبر الدنيا والدين. رايحة وين، رايحة وين يا الشمس الذهبية. كان ميمونة وليتي بنت الحمر وجنونو، عندنا في القرآن كنوز حافظين البسملة. كان ميمونة وليتي بنت الحمر وجنونو، عندنا في القرآن كنوز حافظين البسملة. أو بنت القرصان انتي في مواج وسكونو، من بلاد البهجة حنا يا ولاد رياس ونبلا، جدودنا في البرهان دليل عندنا ألف خصلة. اش ما نحكي لك في قليل يا كراكي في غفلة. رايحة وين، رايحة وين زينك يا الماشية، رايحة وين، رايحة وين زينك يا الماشية. جابلك ربي كل الناس سايبة، غلطة في حسابك ما جايبة خبر، شي خبر الدنيا والدين. رايحة وين، رايحة وين يا الشمس الذهبية. كان جيتي من حمامة تونسية بنت الباية وسلطانة، عندنا في الجزائر خدات خير منك في الرجال. كان جيتي من بلاد الروم حافظة سر كل هموم وشوافها، كان تعرفينا بتمومنا. السجان وشرطة كان جيتينا من السودان من بلا دقيق المردان ومن غانا. عند الله كنا إخوان كي الكحلات العلجة كان جيتينا من اسطنبول من بلاد الجهول القبول وخواجة. سالي في التاريخ يقول عشرية صلبتها رايحة وين رايحة وين بزينك يا الشمس الذهبية رايحة وين رايحة وين يا الشمس الذهبية رايحة وين رايحة وين يا الشمس الذهبية رايحة وين رايحة وين يا الشمس الذهبية. هواه يا البيع ماني سياد ماني سياد ماني سياد هواه لا ما فيك انسان. نلعب معاه نلعب معاه نلعب معاه ولا وهم إلى الربا ولا يا مراد ماني سياد ماني سياد ماني سياد ولا وهم لا ما في زمان. لا كاش ندير لا كاش ندير لا كاش ندير ألا واه الراس شاب وانا مازلت صغير ألا واه واه يا البيع ماني سياد ماني سياد ماني سياد ألا واه لا لا ما في يدي زمان. فوق الأغصان فوق الأغصان فوق الأغصان أنا واه لا غنى لي بالألحان أنا واه واه يا البيع ماني سياد ماني سياد ماني سياد أنا واه لا ما في يدي زمان أنا واه لا ما في يدي زمان أنا واه لا ما في يدي زمان. الخير عليكم، مرحبا بكم في الليلة الرمضانيه. جماعة اللي راكم les familles، bien sûr c'est familial، نقول لكم مرحبا بكم. كاين طوابل، تفضلوا، مرحبا بكم. في كان orchestre شعبي، شيخنا وليد، الله الله عليه، بلا ما نساو عطونا تصفيق على الاوركستر ديالنا bien sûr. جماعتنا، باش نقول لكم اليوم راهو تلونسا ان شاء الله le programme هنا في سيدي فرج في la marina. ان شاء الله كاين شعبي خميس، جمعه، السبت. كاين des affiches اللي راكم رايحين تشوفوهم هاد الايامات. نقول لكم مرحبا بكم في لمتنا، c'est لمتنا، c'est l'Algérie جماعتنا، c'est الجزائر. كي يقولوا سيدي فرج دخلت منا فرنسا، ياك هكذا، وحنا منا ان شاء الله الفن اصيل هكذا جماعتنا. نوروا باللي احنا في بلادنا عندنا الفن، عندنا الثقافة ديالنا، عندنا التربية ديالنا، و c'est familial، les familles bien sûr. نقول لكم مرحبا بكم مع الكسرة تاع الشعبي bien sûr في لمتنا في restaurant La Marina. واسمع كانت le retour والعودة كانت قويه. وعطونا زغاري جماعه. كاين les Algérois هنا ولا ما كاش؟ ابا خاصة هذيك الزغريته هذيك، c'est familial، c'est رانا كاع فاميليا، on est des Algériens هكذا. مرحبا بكم جماعتنا، نقول لكم الليلة كيما يقول لك سهره ممتعة مع l'orchestre bien sûr. جماعه، كي تدخلوا لهنا الاوركستر يزيد يشعل بزغاري ديالكم، c'est l'ambiance familiale. اعطونا تصفيقه حارة على الاوركستر ومرحبا بكم. ايوه جماعتنا، بلا ما نساو باللي كاينه بيتزا. اللي يحب ياكل بيتزا bien sûr ويسمع الشعبي ويحب يضرب المشوي، مرحبا بكم. هكذا جماعتنا، كاين لاتاي، كاين قلب اللوز، كاين كلش. مرحبا بكم، c'est سهره فنية عاصميه 100%. عطونا تصفيق على الاوركسترا عاودها. درت صوف الاول، ما من الاول درت صوف. فيه ça va، دخلوا جماعتنا هضروا شوية كاش ما قالوا. استنى تشوف، استنى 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 استنى. يا نسيت كاع جماعتي تاع ال live، يا والله نسيتكم جماعتنا، جماعة ال live. نقول لكم السلام عليكم. شكون هو معنا؟ شكون هو معنا؟ vive البهجة، عسلامة اختي العزيزة، مرحبا بكم bien sûr. voilà l'équipe nationale على المباشر. ليها هذه حالة، ليها لمتنا يا جماعة. لو كان تجيو لهنايا والله العظيم غير ça fait un très très grand plaisir. عباكم كاين واحد الريحة اللي انا نحس فيها، انا نحس باللي الفن الاصيل ان شاء الله يا ربي. هذا هو c'est familial، هذه هي c'est نديرو les espaces familial، يعني les familles يجوا لهنايا. ارواحوا مرحبا بكم، والله كاين بيتزا و four، كاين واش حبيتوا، مرحبا بكم مرحبا بكم. هذه هي الجزائر. هكذا جماعتنا، فرنسا دخلت منا. اما لا le retour منا ان شاء الله بالفن الاصيل. نقول لكم جماعتنا ان شاء الله يكون عجبكم الحال، وانا ماذا بيا يكون le beaucoup de partage. يعني ديروا في بالكم باللي هذه السهرة هذه مهديه ليكم الجزائريين، surtout جماعة اللي راهم في الغربة، اللي راهم في الغربة. نقول لكم جماعتنا نحبكم، نموت عليكم. هكذا جماعتنا، صحة فطوركم خويا، السلام عليكم، صحة فطوركم. ان شاء الله يكون عجبكم الحال ان شاء الله في هذه اللمة. هذه هي اللمة، لمه الجزائريين، هذه هي جماعتنا. وانا فهمتوني واقل هكذا سيدي فرج باش نقولوا باللي c'est le retour des Algériens، ال retour كيما يقول لك بالفن الاصيل ان شاء الله. هذا هو اللي رانا نجاهدوا عليه جماعتنا، والله العظيم. وماذا بيا كما يقول لك يجوا les familles لانه منا هذاك هو الفن الاصيل. يعني كي تشاركونا بالحضور تاعكم، يعني تكونوا معنا لهنايا مع الاوركستر، ما عندنا les amateurs معنا bien sûr. بلا ما نساو bien sûr عبدو présenter لكم الاوركستر. خويا عبدو. يعطيكم الصحة. الله يسلمك. pour l'invitation خويا، وصحة رمضانكم وصحة فطوركم. الله يسديك خويا العزيز. الله يسلمك. هذا وليد محمد شتوان جماعه، هذا هو بدرو. السلام عليكم وربي يحفظكم، الله يعطيكم الخير. قول لهم سمانه جاي بابا ولا انا يقولها له. ايوا هذه هي. محمد شتوان ان شاء الله يكون هنا. voilà رانا نشوفيو. voilà بدرو في الدربوكه، يوسف في البونجو. السلام عليكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، مرحبا بكم فين. الله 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 عليك بدرو خويا العزيز وليد. الله يحفظكم، bah يعطيكم الصحة pour l'invitation. Et puis, c'est كيما يقول c'est une ambiance familiale. مرحبا بكم في مارينا في لمتنا، وكما يقول لك un grand salut لشيخنا محمد شتوان شيخي. شيخنا محمد شتوان اللي راح يكون معنا السمانه الجاية. ان شاء الله يا ربي en force. بارك الله فيكم. الله يسلمك، الله يسلمك العزيز، خويا العزيز. الله يسلمك العزيز، طرجي ديالنا خويا العزيز. الله الله عليكم. كما يقول لك ça fait plaisir، merci pour l'invitation. الله يسلمك، مرحبا بكم خويا العزيز. والله جماعتنا الناس كاع satisfaits، القعدة خوتنا هاي قعدة عاصميه خويا، القلب اللوز، بقرجات، هاي بيتزا ملي au four. ارواحوا برك، ارواحوا ارواحوا. شكون اللي قال لكم باللي شوفوا كي يقولوا الفن الجزائري هكذا جماعتنا، يعني باش نجملوا كلش، يعني كي نقولوا الفن الجزائري يعني كاين même فن الطبخ، كاين même فن الطبخ هنا الله يبارك عليهم باللي كاين، يعني تشوفوا des plats، كاين des plats، كاين ان شاء الله برك هاد ال départ هذا برك بيكم انتوما، انا نقولها لكم، انا ماذا بيا بيكم انتوما هكذا. يعني كي نقولوا الفن الاصيل جماعتنا c'est نتوما، c'est الجزائر والفن الاصيل. ها عندنا les espaces و ça fait un grand plaisir لي الشعب يعاود ولا، والشعب ان شاء الله يا ربي يعاود يولي بقوة bien sûr بيكم انتم. بلا ما ننسى bien sûr جماعتي تاع agriculture، خوتي وخواتاتي bien sûr الله يبارك عليهم اللي راهم يديروا des programmes. بلا ما نساو كانت Alger Centre، Alger Centre اللي سمانه الجاية ان شاء الله هم كاين des surprises كانت اللي رانا دايرينهم تما. bien sûr الشعبي اللي راح يعوم، يعني الشعبي راح يخرج، هذه هي كما يقول لك الشعبي احنا اللي نروحوا لعندهم، الشعبي هو اللي يروح عند الشعب الجزائري. ان شاء الله تكونوا برك جماعتنا كما يقول لك عجبكم الحال، وان شاء الله يا ربي مع العيادة معكم انتم ما نعيش ما نعيش ان شاء الله، وان شاء الله يا ربي قصره شابه مع خوتنا وراهي بدات حلاو. اللي يحب كاش question ولا كاش حاجة راني معكم جماعه، راني معكم pour les questions bien sûr. نقرا شوية les commentaires تاع حبابي هكذا نسقمو نواضر، يعني نتشادى ويد des questions. نادرة فريال ma sœur adorée، السلامة اختي العزيزة. ها سيدي خرج. Bonsoir mon frère adoré، صحة فطورك. الله الله c'est magnifique. في خاطركم هذه، في خاطركم راك تشوفوا لمتنا، هذه هي لمتنا، وهذه حبيت كما يقول لك ça fait longtemps وانا حاب نديرها هكذا، والحمد لله ربي اللي وفقنا لي رانا في espace شباب، رانا في restaurant الله الله عليهم، يعني ça fait un très très grand plaisir اللي راني نخدم مع خواتاتي مع خاوتي c'est des Algériens. باش نقول لكم جماعتنا c'est كما يقول لك لهنا تجي تاكل وتاكل، هذه هي. Vive البهجة، الله الله عليكم، الله يسلمك، الله يسلمك محمد حسو خويا العزيز، اروح بك. voilà جماعتنا toujours mon associé معايا bien sûr مقرن. بلا ما نسى كوزيوم وراكي اختي العزيزة، ان شاء الله تكوني بخير، يعني في خاطركم اللي رانا راكم تشوفوا لازم نلحقوا لكم كيما يقول لك حاجة شابه في لمتنا، ولمتنا ان شاء الله هذه هي لمتنا. رواحوا ها راني هنايا جماعة يجوا نقصروا نضحكوا في لمتنا، نزيدوا نقصروا، عندنا l'orchestre، عندنا كيما يقول لك un programme riche ان شاء الله راني راح نديماريوه من رمضان حتى من رمضان، يعني même في الصيف ان شاء الله même جماعتنا يكونوا معنا ان شاء الله يا ربي، ربي ان شاء الله كيما يقول لك ربي يوفقنا. فاطمة زاد صحة فطوركم ناس لمتنا، bonsoir خويا كريمو، الله يسلمك اختي العزيزة bonsoir. اللي راكم في Alger ارواحوا سيدي فرج ما تندموش. نعطيكم le programme اللي راكم رايحين تلقاوه في la page ديالي هكذا و la page تاع كاين un programme تاع الشعبي اللي درناه ان شاء الله. Bon c'est pour le début باش نهضر مع les artistes ديالنا جماعتنا، c'est un début، يعني راح نبداو ب des chanteurs، يعني يزيدوا يديروا في بالهم بلي مازال الدعوة ان شاء الله يا ربي، مازال قد ما تنجح بيكم انتم قد ما نزيدوا ننجحوا ان شاء الله بيكم. مسيو بوزرينا s'il te plaît جيبوا لنا حميدو ميرسي ان شاء الله bien sûr pourquoi pas. Pourquoi pas يكون معنا حميدو، pourquoi pas تكون معنا نعيمه جزائريه، pourquoi pas يكون معنا فيونسو، pourquoi pas هادو كاع. هاو l'espace هادي تاعكم، هادي تاعكم، un espace اللي الحمد لله c'est un espace culturel، c'est un espace culturel algérien 100%. نفتخر اننا الجزائريين. هذه حاجة الاولى جماعتنا اللي vraiment ça fait un très très grand plaisir que je partage ce magnifique partage. يعني منين؟ من سيدي فرج، سيدي فرج جماعتنا. يعني كي نقولوا سيدي فرج، الله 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 الله. الناس المغرب، سلام اختي العزيزه. الناس المغرب، صح فطورك mon frère كريمو، صح فطورك اختي العزيزه. الناس المغرب نقول لكم مرحبا بكم، ولا راكم قرب روحوا لسيدي فرج. Voilà جماعتنا، نقرا les commentaires. Est-ce que عجبكم الحال؟ Est-ce que واحد حب يسقسي كيفاش، وين جاية ومنا باش نفهمكم جماعه؟ يعني مرحبا بكم. يعني c'est 15 20 minutes من الجزائر، يعني autoroute راكم في سيدي فرج. نقول مرحبا بكم، ان شاء الله يكون عجبكم الحال وان شاء الله كما يقول لك les programmes رانا مع الناس الله الله عليهم، اللي بلا ما ننسى bien sûr خوتنا اللي راهم يخدموا في الخفاء. وان شاء الله كما يقول لك الثقافة الجزائرية هذيك هي اللي رانا نحوسو. وان شاء الله جماعتنا bien sûr زين نخليكم راكم سهرانين معايا، ماذا بيا شوية قلوبه باش نعطيكم السهرة تكونوا معايا. ميرسي كريمو، un grand plaisir، je suis ici avec vous. الله يسلمك، على بالي même راكم سهرانين معنا bien sûr. جميع واحد اللي راهو ايكوزيوم là يلا commenté en premier. اي والله مشتا ايكوزيوم اختي العزيزه، والله مشتا. Bonsoir اختي العزيزه، très belle ambiance. Voilà ma sœur، ما شفتش ال commentaire والله ما شفتو. ياك شتيني راني شوفي راني ها والله باش تشوفي بلي ها رانا en direct. ها ابو زري معنا يهضر وراني مع l'équipe معايا مقران. Voilà جماعتنا، يعني c'est une équipe اللي راهي تخدم، c'est une équipe. Voilà فريد العنقاوي خويا العزيز قال لك جيبوا الشيخ كمال بوردير. Bien sûr خويا العزيز نجيبوه، هذه هي بلاصتكم كاع هنا، كاع رايحين يكونوا كاع الفنانين، هذه هي بلاصتهم، هذه هي. سيدي فرج يحكي مليح يا اخو، يعني سيدي فرج. والله نادير هذيك هي، ça fait plaisir كي نشوف خوتي وخواتاتي يضحكوا والله. ونقول لكم راكم سهرانين معايا في لمتنا، هذه هي لمتنا en plein air. ان شاء الله تكون عجبتكم جماعتنا، تكون عجبتكم، وان شاء الله يا ربي on va passer très belle soirée. وان شاء الله le partage يكون. Voilà كنت تشوفوا l'hôtel هذاك même جماعتنا باش نفهمكم، même جماعة تاع اللي راهم مستغانم ولا راهم في وهران ومنا، مرحبا بكم. يعني كاين l'hôtel ما فيش مشكل، زيدوا تفطروا، زيدوا تسهروا، زيدوا تباتوا، وغدوه تقدروا تروحوا لوهران قسنطينة. نقول لكم مرحبا بكم جماعتنا، نقول لكم سهره ممتعة bien sûr هنا في la marina مع جماعتنا مع خاوتنا اللي راهم معانا، وان شاء الله يكون عجبكم الحال. Voilà ناديره فريال، bravo mon frère، c'est vraiment agréable là-bas. Voilà سمعوا في خاطركم، في خاطر الناس لمتنا وخواتاتي العزاز كاع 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 كاع، بلا ما ننسى خوتي العزاز. اسمع وتمتع. في خاطر الناس لمتنا اللي نحبوهم بزاف بزاف bien sûr. انا عبدك ضعيف، ساعات ننسى وننساك. وانت يا فطان ما تسا وما تنام وما تنساني. Commentez جماعه، عمروها ب les commentaires، الله الله. انا عبدك الضعيف، ساعات ننسى وننساك، وانت يا فطان ما تسا وما تنام وما تنساني. الارض ارضك والسماء سماك، الارض ارضك والسماء سماك، كل من عليها فاني فاني، كل من عليها فاني، كل من عليها فاني. الله يسلمك خويا مراد، قبل اخويا. أنا عبدك الضعيف، ساعات ننسى وننسى، وانت يا فطان ما تسا وما تنام وما تنساني. إذا سهيت وعسيت نطلب غفرانك ورضاك. الله يكوزيون. قريب مجيب من غيرك يرضاني. Merci merci كوزيون، merci beaucoup. ساعات نحس بروحي قريب كأنني أراك. لازم تعذروني خواتاتي. فإن لم أكن أراك إنما كنت أنت تراني، إنما كنت أنت تراني. الأرض أرضك والسماء سماك، كل من عليها فاني، كل من عليها فاني، كل من عليها فاني. تاع الوالدين نعم. في خاطر شيخنا محمد شطوان. مرداوي. بابا يا بابا حنيني، غيابك تلف لي لغة. بابا يا بابا حنيني، في رمشة عيني الدار خلا. بابا يا بابا حنيني، غيابك تلف لي لغة. بابا يا بابا حنيني، في رمشة عين الدار خلا. خليت دموعي ويدا يا بابا القلب حنين، فرقك لهب النيران، راني مكسور الجنحين. الله يرحمهم يكوزيون. دفيتني وانا بردان، تعبت عليا هادو سنين، خليت كتافي عريان. الله يرحمك يا الحنين. بابا يا بابا حنيني، غيابك تلف لي لوقات. بابا يا بابا حنيني، يا بابا كنت صديقي في الدنيا مثلك ما كان، في الصبايا كنت رفيقي. وكلتني بيديك الحنان. معاك عملت طريقي، قريتني لغة الالوان. شكون اللي برد حريقي؟ غيابك في دواخلي نيران. بابا يا بابا حنيني، غيابك تلف لي دوار. بابا يا بابا حنيني، في رمشة عيني الدار خدار. العمر عليا فنيتو، همك عليا مخبي، المرار اللي جرعتو يا بابا ماني ناسي. الحب معاك عرفتو يا بابا، غديتني به كي درت الولاد حسيتو يا بابا فهمت معاني. بابا يا بابا حنيني، غيابك تلف لي دوار. بابا يا بابا حنيني، يا مشيت عين الطرف. بابا يا بابا حنيني، غيابك تلف لي دوار. بابا يا بابا حنيني، يا رمشة عين الدار، يا رمشة عين الدار. ساعة الهدرة كي توالي جبت صورتك وتقول يا بني يا وليدي توحشت ريحتك. ساعة الهدرة كي توالي تجبد صورتك وتقول يا بني يا وليدي توحشت ريحتك. انت جفيت انت جفيت انت جفيت انت جفيت، وانا اللي حسبتك راجل تعبت وربيت. انت جفيت انت جفيت انت جفيت انت جفيت، وانا اللي حسبتك راجل تعبت وربيت. العيد كي يحضر علينا تبقى عالسلبة، ونقول ان شاء الله يا ربي يحضر اللي غاب. العيد كي يحضر علينا تبقى عالسلبة، وتقول يا ترى يا ربي يحضر اللي غاب. ما جيتنيش ما جيتنيش ما جيتنيش ما جيتنيش، خفتي تغمضو عينيا نروح ما تشوفنيش. ما جيتنيش ما جيتنيش ما جيتنيش ما جيتنيش، خفتي تغمضو عينيا نروح ما تشوفنيش. يا ابن ما انا ناري نار، ابن ما انا ناري نار، قاعد يا ما تطفى، قاعد يا ما تطفى. من الغربة وشبعت مرار، من يلزم وخرج من الدار. ويا رحمة ولا ويا رحمة ولا، يا درا ولا راك بخير يا درا يا درا. دوني ما بكات عليك سهرة وصبرة، يا درا ولا راك بخير يا درا يا درا. ودوني ما بكات عليك سهرة وصبرة، سهرة وصبرة، سهرة وصبرة. نوصك يا وخيلة من غربة الغدارة، سهرة وصبرة، سهرة وصبرة. نوصك يا وخيلة من غربة الغدارة. Chanteur واسمه وليد، بنت العاصمة سلامة. حسبتك يا وليدي ذراعي اليمين، كبرت صحتي خنتني وانت راك وين. كنت حسبتك يا وليدي ذراعي اليمين، كبرت صحتي خنتني وانت راك وين. صحتي فنات، صحتي فنات، صحتي فنات، صحتي فنات، وانت راك رايح زاهي بزين الرومية. صحتي فنات، صحتي فنات، صحتي فنات، صحتي فنات، وانت راك رايح زاهي بزين الرومية. يا ابن ما انا ناري نار، يا ابن ما انا ناري نار، قال يا ما تطفى، قال يا ما تطفى، من الغربة وشبعت مرار، يلزم وخرج من الدار، خويا رحمة ولا، خويا رحمة ولا. يا درا ولا راك بخير، يا درا، يا درا، معلمي ما بقات عليك صلاة وصبرا. يا درا لا راك بخير، يا درا، يا درا، معلمي ما بقات عليك صلاة وصبرا، صلاة وصبرا، صلاة وصبرا، نوسكيا وخيلة الغربة الغدارة. صلاة وصبرا، صلاة وصبرا، نوسكيا وخيلة الغربة الغدارة. بابا راح وخلاك انت راجل في الدار، ما بكت على فراقو كيما فراقك يا النكار. باباك راح وخلاك انت راجل في الدار، ما بكت على فراقو كيما فراقك يا الغدار. وين تروح، وين تروح، وين تروح، وين تروح، انت تعيش معيشة مرة وانا قلبي مجروح. وين تروح، وين تروح، وين تروح، وين تروح، انت تعيش معيشة مرة وانا قلبي مجروح. ما انا ناري نار، ما انا ناري نار، قال يا ما تطفى، قال يا ما تطفى، من الغربة وشبعت مرار، يرسم وخرج من الدار، ويا رحمة ولا، ويا رحمة ولا. يا درا لا راك بخير، يا درا، يا درا، وعلمي ما بقات عليك سهرة وصبرا. يا درا راك بخير، يا درا، يا درا، وعلمي ما بقات عليك سهرة وصبرا، سهرة وصبرا، سهرة وصبرا، نصيا وخيلة من غرب الغدارة. سهرة وصبرا، سهرة وصبرا، نصيا وخيلة من غرب الغدارة. ماليش، ماليش، ماليش يا قلبي ما فيها باس، ماليش، ماليش، ماليش يا قلبي هذه وخلاص، ماليش يا قلبي ما فيها باس، ما فيها باس، ما فيها باس، هكدا ولا كدا، واللي مهولة جرحت الحساب، جرحت الحساب، جرحت الحساب، عيا وتندعى، عيا وتندعى. ماليش، ماليش، ماليش يا قلبي ما فيها باس. واش بدلت بين البارح. واليوم اليوم كنتي مهنية. غرامنا زي في البحر يعوم يعوم بمواج هادية، لكن من حان سهرت السوق ليام ماشية، لكن بالصبر هادشي ما يدوم الهموم فانية. بركك يا عيني ما عرفتي معاه، ما عرفتي معاه، ما عرفتي معاه 16 من شهر، من سهرة الليل حتى فضل كان، حتى فضل كان، حتى فضل كاس والقلب ينقاد. ماليش ماليش ماشي قلبي ما فيها باس، ماليش يا قلبي ما فيها باس، ما فيها باس، ما فيها باس، ولا كتاب واللي مهولة ماليش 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 يا قلبي ما فيها باس. ماليش يا قلبي شدة وتزول وتزول وتروح من البال، نويت فيك لهنا صدفك بالهول الهول النكد والعزال، ندعيك بالشفا يا قلبي يا ملول يا ناوي الحلال، داعية وتجبر بنت الأصول وصول ويرتاح البال، على قرصنا ما تنجم تريان، ما تنجم تريان، ما تنجم تريان صاب البحر، وكيل الله اللي خدايانا، اللي خدايانا، اللي خدايانا غش ما ماليش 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 يا قلبي ما فيها باس. ماليش يا قلبي ما فيها باس، ما فيها باس، ما فيها باس، دولة كتار اللي جرحت الحساب، جرحت الحساب، جرحت الحساب، هيا وتندعى، هيا وتندعى. فنيت عمري وقطعت الشوك بالحفا، قطعت ويدان الخوف دنيا حلا، ياك معمي البصر ما يشوف بالقفا، في ظلامك زادم بحكام طايلة. معاك ماشي صافي مليان بالصفا، بين مريم خير توزة الحملة. وما قريت الهجرة منك والجفا، وما دريت بدموعك سيلة نازلة. شفتك عيني يا تحقيق كاينة يا الخاينة، ما بقى ما نحكي كل شي لوبا. علاش كنتي لهت في الحب صاينة يا الخاينة، نستنى انا اللي حبيت بالأمان. ماينة لك يا بنت الناس ماينة يا الخاينة، ديما يا انا مرمي على الجمال. ماينة ليك يا بنت الناس ماينة يا الخاينة، انتي من يا وانا مرمي على الجمال. البحور عليك مشيت للبعيد، بلاد الوحش والمحال. شد في الله ربي سبحان المجيب، نرتجى في نار المال والبلاد. يتنسسي بنيتي يا مزينة يا الخاينة، وانت راني تهني في طولة العمر. قلت لازم ولي ملزوم على الغنى يا الخاينة، وما دريت الغرام عنك الدار. ماينة لك يا بنت الناس ماينة يا الخاينة، انتي مهنية ولا مهنية. ولا جماعتنا راكم على المباشر سيدي فرج هكذا جماعتنا، باش نقول لكم مرحبا بكم خوتي وخواتاتي bien sûr كاع باسمكم. هدايا ليكم هذه الغنية ناس الغربة bien sûr، من جميع اللي ماتوا ماليهم نقول لهم الله يرحمهم، واللي راهم عايشين نقول لهم تهلاو فيهم. هذه هي يعني même الغنية هذه تقيس بزاف. مهدية لخواتاتي وخوتي اللي راهم معايا bien sûr، اللي راهم سهرانين معايا، اللي راهم يكومونتي، والله الله عليكم ايكوزيوم كثير عزيزه. واش نقول لك، ربي يرحمهم ان شاء الله، ربي يرحم ماليهم ان شاء الله. نادرة اختي العزيزة un grand plaisir. بلا ما نسيو بنت العاصمة bien sûr اختي العزيزة، c'est normal vous êtes mes sœurs. نقول لكم جماعة ان شاء الله برك في لمتنا، نقول لكم يعطيكم الصحة، ça fait un grand plaisir هكذا اللي تكونوا معايا في هذه السهرة. وان شاء الله كيما يقول لك le programme راح نشوفوه هاد الايامات. ومرحبا بكم bien sûr اللي راهم هنا نقول لهم مرحبا بكم سيدي فرج، واللي راهم في الغربة نقول لكم مرحبا بكم في لمتنا اللي راح تكون على المباشر كل يوم. الله الله عليكم اختي العزيزة، الله يسلمك. هذه في خاطركم جماعتنا. مرحبا بكم، voilà c'est familial. باش نقول لكم جماعتنا كاين la pizza au four، يعني four de bois، يعني الحطب ماشي n'importe الحطب. نقول لكم مرحبا بكم، كاين les pizzas، كاين لاتايات، كاين قلب اللوز. اللي حاب يجي يفطر bien sûr في هذا رمضان كاين فطور. رانا نبعث هاد الايام تبعت les menus ان شاء الله. هذه هي لمتنا في دارنا مع خوتنا وخواتاتنا. نقول لكم ان شاء الله كما يقول لك ربي يوفقنا بكم انتم، c'est normal. حطها ما حطها c'est un endroit magnifique bien sûr. منا دخلت فرنسا خاطركم. حسبك طفلة شابة مزينة يا الخاينة، حاكمة في الأصل بالعز والصبر. انت كان الفوق حشمة مبينة يا الخاينة، اضحى الفقير ولا غني بلا قدر، ماينة عليك يا بنت الناس ماينة يا هذه ميتة الخاينة، ميتة. انت مهنية وانا راهي دوز عندي. ماينة عليك يا بنت الناس. البيتزا البيتزا. يا الخاينة. إيه هنا كما قال لك. انت مهنية وانا مهنية هنا الفن. يا القمري يا القمري. عباكم طاحت la batterie، ان شاء الله نكون جبت باك la batterie باش نكملوا السهرة هادي. هاي كاين la batterie c'est bon. عطاني batterie ميتة. شوف في خاطركم جماعتي. إيها. قول الهيدا فنات عمري، إذا فنات إذا فنات عمري ما نعشق حد غيري، إذا فنات عمري ما نعشق حد غيري. زلابية. قلبي ينجلي. زلابية كاين، زلابية كاين. هنا ما كان زلابية. سلبتني زينة السبية، عاشق لا نندرى بحالي، قلبي مكوي بغيرك يا، عاشق لا نندرى بحالي، قلبي مكوي بغيرك يا، يا ديك يا القمري يا القمري، تعمل وحد الجميل فيا، خلف جنحيك يا القمري يا القمري يا القمري، توصل للتايهة ليا، قول الهيلة فنات عمري، إذا فنات عمري، قول الهيلة فنات عمري، إذا فنات عمري ما نعشق حد غيري، إذا فنات عمري ما نعشق حد غيري. قلبي مكوي بغير جمرة، وسبابي في البنات عذرة، عند بالي ما وجدت صبرة، نبكي والوعد قلبي، والدمعة كالمطار حرة، تسري في الصبح والعشية، والدمعة كالمطار حرة، تسري في الصبح والعشية، ربي يهديك يا القمري يا القمري، تعمل وحد الجميل فيا، رفرف جنحيك يا القمري يا القمري يا القمري، توصل للتايهة ليا، قول الهيلة فنات عمري، دفنت عمري، قول الهيلة فنات عمري، دفنت عمري، دفنت عمري ماناش حد غيري، إذا فنات عمري ماناش حد غيري، نتمنى ليلة سهرة اللي معاك، من ليلة من ليلة سهرة الليلة معاك، من ليلة. تمني الليلة ايه كوزيوم الاول. خدعيني ما نخدعك، خدعيني ما نخدعك. ايه زواج صاري تمني ليلة ليلة الصالة معاك، مني ليلة قدا قدا بحداك، مني ليلة صار ليلة معاك، مني ليلة قدا قدا بحداك، مني ليلة قلبي ننساك، مني ليلة قلبي دايما يهواك. تمني نعيدلك بسراري، ماشي هي سبب ضراري. تمني نعيدلك بسراري، ماشي هي سبب ضراري. اللي عشقي وجمالي، اللي عشقي وجمالي، يا زهوة بصاري منك. الليلة معاك، الليلة معاك، قد بداك، الليلة صار، الليلة معاك، الليلة معاك، مقرانة. الليلة قلبي من يبقى، الليلة قلبي من الملاوي والحن حن، من الملاوي والحن حن، من الملاوي قد عينو سفينة، من الملاوي قد عينو سفينة وعيال. من الملا وصلوا على نبينا، من الملا وصلوا على نبينا، من الملا وصلوا عليه وزيدوا، من الملا وصلوا عليه وزيدوا أوايا. من المل قولوا فينا، من الملا واش تيقولوا فينا، من الملا صلوا على نبينا، من الملا وصلوا على نبينا وهي. من الملا ويا اللي يديك السرقوق، من الملا ويا اللي يديك السرقوق، من الملا ويا مجمر الدنيا، من يعطيكم الصحة l'équipe. هايلة. السلام عليكم. والله جماعة، نقول لكم يعطيكم الصحة، ça fait un grand plaisir. نقول لكم مرحبا بكم، خميس، جمعة والسبت لهنايا ان شاء الله كاين شعبي familial، وتلقاو l'affiche ان شاء الله في la page تاع la marina، تلقاو l'affiche، تلقاو كاع ال programme تاع الشعبي اللي راح يمشي ان شاء الله في هذا رمضان، خميس، جمعة، السبت. ونعطيكم les surprises bien sûr، كاع les chanteurs. عندنا سيدي علي القام، عندنا ان شاء الله راح يكون معنا كمال الروجي، كمال عزيز، وراح يكون معنا سيدي علي القام، وان شاء الله من بعد عبد القادر الشاعوب، ياسر، ناديه بن يوسف، ان شاء الله كاعنا رايحين يكونوا هنا في restaurant la marina. نقول لكم مرحبا بكم خميس، جمعه والسبت، نقول لكم صحه سحوركم والسلام عليكم.